السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. شكرا لكم بزاف على التعليقات ديالكم الزوينة، كتسولوني وسمحوا لي بزاف بزاف ما كنحطش لكم. كنت وعدتكم باش نحط لكم جميع الاسئلة اللي سولتوني على البرة الشرقية. هنا البنات غادي نشرح لكم ان شاء الله كيفاش تركبوا الخيط. انا غادي نجاوب على كاع les commentaires اللي صيفطتوا ليا، ان شاء الله غادي نجاوبكم عليها بالفيديو. هنا واحد الاخت صيفطت ليا، هما اخوات اللي بزاف منهم اللي سولوني كيفاش كتركبي البره الشرقية، شرحي لينا. هنا البنات غادي نشرح لكم ان شاء الله، ومن بعد غادي ندير لكم فيديو كيفاش كنخدموا بها. هنا البنات راه عندي الخيط ديال الخيط مبروم، الحرير مبروم، تنقولوا ليه هذاك الديمسي اللي كيصايبوا به طرز الرباطي، وكيصايبوا به بزاف ديال الطرز، كيخدموا به بعض المرات الراندا. هنا البنات هنايا راه عندي كناخذ بوبينه وكنفرقها على 5 شعرات كما كتشوفوا، 5 شعرات كنفرقهم في هذيك البوبينه. كتمشيو عند السيد اللي كيبيع اللوازم ديال الخياطة، كيعطيكم البوبينه وكتقولوا ليه قسمها لينا على 5، وكتشركوهم في خيط واحد كما كتشوفوا. نشركوهم في خيط واحد هكا، نجمعوهم وكناخذوا البره ديالنا. البرة الشرقية هي هذه كما كتشوفوا، وكاين باش غادي نركبوها كاينين كيعطيو معاها هاد الحلقة، هاد السلك هذا كيعطيو معاها جوج ديال السلوكه، باش الا توضر لك واحد كيبقى لك واحد secours. صافي. اول حاجة كنحلوها من هنايا وكنركبوها حتى هي كيعطيو معاها البراوات، كيعطيو 3 بهذه، باقيين جوج اخرين كل وحده والحجم ديالها. هذه هو الاخر الحجم الرقيق، كاين ال moyen وكاين غلظ من هذا، وهذا هو الرقيق. انا كنخدم الجلالب، يعني غادي نخدم بهذا الراس الرقيق، الثوب الرقيق غنخدمو به بالراس الرقيق، والغليظ كنخدمو به الحاجة الغليظة باش ما يتقبش لينا الثوب. صافي كنركبو هكايا البرة، ما بغيتش نحلها باش ما نزعزعهاش. كتخشيو هاد البرة كتكون واحله فيها هاد الرسول هذا كيكون واحد فيها، وعندها واحد الرسول، غتمشيو تشريوها غتعرفوا كيفاش. صافي كنجيبو نهبطو هكا، نديروه انا كنديرو في الرقم ديال 8 باش يخرج ليا هاد الراس هذا. غادي نحل باش غيجيوني عاوتاني التعاليق يقول لي ما شرحتيش لينا، ما وريتيناش. ها نتوما كنحلوها من هنايا. صافي كنحلوها وكنجبدو البرة، ها هي كنجبدو البرة وهكايا كندخلوها. شفتو عندها هاد الحلقة هادي هكا كنمشيو بها حتى نديروها في ال programme اللي بغينا. غنحبس باش نقلب على هاد اللي طاحت ليها. ها نتوما البنات بعد ما جبت ليه هاد الحلقة ديالها بحال هكا، كتسدو هادي ها هي وكتهبطوا النمرة اللي بغيتو. النمرة ها نتوما قد ما دخلتو كتخرجوا هكايا. انا كنديرها في الاخر ديال نمره 8. ها هي شفتوا شحال عطاتني ديال الطول. قد ما طولتو هذه قد ما تتخرج لكم المبره ديالها. شفتوا بغيتو ديروها قصيرة كديروها قصيرة. صافي وكنسدو كنزيروها وصافي وكنسدو هكايا القفاله ديالها. ودابا غادي نركب معكم الخيط. هنا يعني طلقت الخيوطه. هنا البنات كما قلت لكم 5 الخيوط، ها هما 5. صافي، وكنركبوا بديك الحلقة. كنجيو ناخذوا هاد الحلقة هادي وكندخلوها من هنايا. عفوا ما ديوش عليا، كندخلوها من هنا شحال من مرة تنبدا ندخل فيها من العكس. وإلا كانت هذه عوجت، هاد السلك الا كان عوج ما تيبقاش يبغي يدخل لك بالزربه. على ميساجات صافي، كنحلها هكايا، كنحل السلك كندخل الخيط وسط من هاد السلك بحال هكايا وكنجر. ملي كنجرو كندخلو عاود في هاد، عندها واحد الثقبه هنايا هي اللي كندخلو فيها بحال هكا، وكنعاودو ندخلو الخيط بحال هكا، عاود وسط منه باش نخرجوه. شفتوا؟ يعني كيولي الخيط داخل في البراطول وخارج في الثقبه اللي عندها هنايا. شفتوا كيفاش دخلناه، جبدناه من هنايا، وملي خرج لينا الخيط هنا دخلنا السلك هنا وعاودنا خرجنا الخيط. شفتوا كيفاش ولا؟ صافي، وكنبداو نخدمو. صافي كنقادو هكايا. وكنبدا الرشمه ديالي على هذا الشكل، نقص الخيط باش ما يبقاش ليا طويل. وصافي، وكنبدا خدامه. صافي غادي نحبس الفيديو باش نبدا معكم فيديو اخر ان شاء الله، نوريكم كيفاش غتبداو تخدموا وكيفاش، يعني غنعاود لكم التفاصيل على البره الشرقية كلها. واخا شفتوا ديك التكشيطه اللي حطيت معكم وجلالب، يعني غنعاود معكم بزاف ديال الاسئلة كتجيني على اللصقه، على الكولا، على بزاف ديال الحوايج، وغادي نعطيكم الرشمات ان شاء الله. مرة غنبدا نحط لكم الرشامي. يلا خليتكم على خير.